السلام عليكم ورجعت لكم بفيديو جديد عن لعبة كلاش اوف كلانس. النهارده الفيديو عن القرية الليلية والتحديث العظيم اللي عملته السوبر سيل في القرية دي، واللي هيحببنا فيها ويخلينا نلعبها باستمرار زيها زي القرية الأساسية ونزورها كتير في الأوقات الجاية. في البداية ما تنساش إنك تصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام وتذكر الله في قلب ذكر الله تطمئن قلوب. كمان تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا اليومية عن لعبة كلاش اوف كلانس، وكمان اللايك الجميل والتعليق عشان تشجعنا على نشر الفيديوهات. ويلا بينا مع بعض كده نراجع التحديث ده ونشوف إيه مميزاته وإيه الدنيا اللي فيه. واضح أوي إن أنا يعتبر من آخر الناس اللي جربوا التحديث الجديد ده، الحمد لله يعني على كل حال، بس باين عليه إن هو ممتع أوي. أول طبعًا ما دخلنا على القرية الليلية طلع لنا عم البناء الخبير ده وبيقول لنا: جربت وأنا ألوح بمطرقتي وعثرت على هذا الكهف الجديد تمامًا، أنتظر بعض الأمور لأدخل فيه. مش عارف الأمور اللي هو منتظرها يعني بس ماشي. بيقول لك: بنيت أيضًا بعض الأشياء بداخله ما يكفي الأشعر كأنني في منزلي، يعني هو بنى شوية حاجات. زي ما أنت شايف أدي كوخ، قلنا ندوس عليه ماشي. بيقول لك: هذا هو المبنى حيث يسكن أوتو، أوتو اللي هو كان كوخ أوتو الصغير في التحديث القديم. بيقول لك: أوه من أوتو؟ ماشي. إنه صديق آلي صغير بنيته لمساعدتي، قل مرحبا يا أوتو. فين أوتو؟ طيب ظهر لنا أوتو 3 نقط. ما تقول ما بينطقش ملوش بق. تمام. يقول لك: حسنا ربما لا يمكنه أن يقول مرحبا لكن يمكنه أن يلاح بالمطرقة جيدا. طب ماشي دي عناصر سحر. تمام. كنت أعتقد أن مهاجمة الآخرين أصحاب المرحلتين أمر خادع. يعني لا أعني أنك سيء في الهجوم، تبا لم أقصد قول ذلك. الله يسامحك يا عم لو بتشتم، أنا مش فاهم أنت قصدك إيه بس ماشي. لكني أعتقد أن بعض التعزيزات في المرحلة الثانية قد تساعدك. تعزيزات إزاي؟ سأترك قرار كيفية استخدامها لك. طب أنت فهمتنيش حاجة يا عم، ما علينا. طيب إحنا ندوس تدريب القوات. زي ما أنتم شايفين الدنيا هنا اتغيرت تماما. الآلة بقى شكلها أحلى، الجنود شكلها أحلى. تمام. هنا في المروحية، الجمدان ده شكلها تبقى جامدة أوي المروحية دي يا جدعان. ما علينا. في تقريبا في جنود لسه بتحدد. بص السحر ده. تمام. في تعزيزات كمان تمام أوي كده. وادي شكل الآلة الجديد. وشكل ايه ده نزل لها سكنات، هينزل لها سكنات بعد كده. ناس مدفوعة، ناس بتدفع، احنا مش معانا فلوس نشتري سكنات، بس هي كده شكلها حلو، هي كده عاجبانا. بعد ما خلصنا كل اللي قاله البناء الخبير تعالوا نشوف القريتين ونحكم عليهم او نتكلم عليهم شويه. اول حاجه تعالوا نتكلم على القريه القديمه واللي هي هيبقى اسمها القريه الاولى. خلاص ماشي، يبقى دي القريه الاولى. بص كده انت لو هتلاحظ ان المربعات دي كبرت شويه، في نفس الوقت المساحه بتاعه القريه ذات نفسها قلت عن القريه القديمه، يعني بقت اصغر. لو هتلاحظ كده، لو رحنا على القريه القريه الاساسيه، هتلاقي ان المساحه هنا كبيره ومش كلها بتظهر في الشاشه زي ما انت شايف، لازم على الاقل تتحرك يمين وشمال شويه. لكن هنا زي ما انت شايف المساحه من اولها لاخرها تعتبر باينه في الشاشه. دي اول حاجه هتلاحظها. تاني حاجه، انت لو مشيت كده على جنب، هنا جنب المركب اهو هتلاقي ان في عربه. تعالوا ندوس عليها كده. يقول لك عربه الاكسيرات، يعني دي زي الغنائم كده بس بتكسب اكسير بس. بيقول لك: ما من مكافآت دفاع جديده، يعني لازم تهجم، يعني يتعين عليك الدفاع تحسبا لرد الخصم. يعني انت لما بتهجم على خصم، الخصم ده بتكسب منه ذهب. تمام، ذهب بس ما بتكسبش اكسير. فالخصم لما بيرجع يرد عليك على حسب هجومه بياخد منك اكسير، وبياخد منك طبعا اللي هي زي الكؤوس كده. تمام. دي تاني حاجة هنلاحظها. تالت حاجة بقى هنلاحظها إن هنا طبعا سيبك من التحديات دلوقتي، هنتكلم عنها في فيديو لوحدها. لو دخلت على المتجر هتلاقي إن في حاجات جديدة ظهرت. زي إيه؟ معسكر جيش بيتكلف 4 مليون وبيقعد 10 أيام كاملين عشان يبدأ. ده ماشي، دي أول حاجة. تاني حاجة في حاجة اسمها جديدة اسمها كوخ الشفاء. تعالوا نشوفه. ده طبعا الأول بيتكلف 1000 مليون و500 ألف. ألف إزاي؟ ماشي، مليون و500 ألف وبيقعد 1 يوم و6 ساعات. بيقول لك إن هو حساء مغذي بيبقى في وعاء، اللي عملته جدة البناء الخبير تتناول القوات بعد الحساء في طريقها الى المرحله الثانيه. يعني وانت بتهاجم خلصت المرحله الاولى او القريه الاولى، بتروح للمرحله الثانيه او القريه الثانيه تهجم عليها، فبيشربوا شويه من ده فبيرجع لهم شويه من صحتهم. اخر حاجه واخر اختراعات البناء الخبير مروحيه المعركه. ايه المروحيه دي؟ يقول لك: اصعد الى المروحيه. سئم البناء الخبير من الاصطدام بالجدران، زهق من الجدران، حقه يزهق، وعشان كده بنى الطائره دي مخصوص عشان بس يعدي من فوق الجدران. اهم خاصيه في ان هي بتهجم عادي من بعيد، بس اهم قدره ليها قدره اسمها اندفاع القنابل. دي اهم قدره للمروحيه. هنكتشفها بس لما ننزل. هي بتتبني ب 2 مليون و500 الف، وما بتاخدش وقت في التنزيل، وطبعا بتنزل المستوى 15 على طول وانت تبتدي تقويها لحد طبعا المستوى 35. وطبعا في هنا شويه دفاعات وشويه حاجات انا لسه ما نزلتهاش، وفي كمان شويه افخاخ. ده كل حاجه عن التحديث. وطبعا ما تنساش ان نزل تحديث للقريه ذات نفسه بس مش مفتوح لي دلوقتي عشان انا لسه يعني ما نزلتش الحاجات دي كلها، فلسه بدري عليها شويه عقبال ما انزل. لو طلعنا بقى للقريه الثانيه هتلاقي اختلاف طبعا
كبير في كوخ اوتو. الاول كان كوخ صغير كده وبتعمل شويه مهمات عشان يبقى عامل تاني، لا هنا بقى عامل تاني على طول من غير بقى التطويرات اللي كانت لازمه زمان. وبقى ايه، مش اسمه كوخ اوتو، بقى اسمه زي ما هنشوف كده مركز قياده اوتو. عاملين له اوتو لوحده اللي هو الآلي الصغير ده مركز قياده، وقاعه ليه هو يحط فيها الدفاعات اللي هو عايزها وجدران بالتصميم اللي هو عايزه. اوتو ده حته آلي متقدر احسن مني في البلد دي اقسم بالله. ما علينا، يعني احنا هنكمل. زي ما انت شايف ان مفيش حاجه جديده، يا دوبك بس الدفاعات اتنقلت من القريه الاولى للقريه الثانيه، بس ده اكتر حاجه حصلت. من اهم بقى الحاجات اللي انت هتلاقيها في التحديث ده في حاجتين مهمين قوي. اول حاجه ان انت ممكن تنقل اي دفاع من والى القريه الاولى بكل سهوله. زي ما انت شايف ادينا نقلنا اهو اللي هو المدفع المزدوج، ونقدر نرجعه تاني. طيب ممكن نودي المدفع المزدوج تاني مثلا يعني دلوقتي، ونجيب مكانه اللي هو مدفع الهاون ده نوديه الناحيه التانيه بكل سهوله ومفيش اي مشكله. بس ده بيمشي مع المدافع. ثواني ممكن نحطه مكانه ونرجع ده هنا بس لما مكانه دلوقتي. ده زي ما انتم شايفين بيمشي مع المدافع والفخاخ بس، لكن اكتر من كده ما بينفعش. لكن لو هتيجي تنقل المعسكر زي ما هتشوف دلوقتي، هيجي يقول لك ايه، لقد لديك بالفعل الحد الاقصى اللي هم 4 في المرحله واحد. يعني الحاجات دي ثابته. وبرده مناجم الذهب لو جيت نقلتها من 1 ل2 او العكس، بيقول لك ان لديك الحد الاقصى بالفعل. طيب تاني حاجه مهمه قوي هتقابلك وهي الجدران. كان الاول بيبقوا 5 متصلين ببعض، تقعد تحركهم براحتك وتبني وتحرك ال5 وهم ملتصقين ببعض. اما دلوقتي بقى كل واحد لوحده. كان الاول كنت بتعاني قوي وانت بتعمل التصاميم عشان الحوار ده، لكن دلوقتي هم لغوه، بقى كل حبه سور لوحدها تقدر تشكل وتصمم زي ما انت عايز. وفي نفس الوقت انك تقدر تنقل من القريه الاساسيه اللي هي قريه رقم 1 للقريه الثانيه عادي جدران. لو قلت اي حاجه فيها دفاعات او فخاخ هتتنقل من هنا لهنا عادي بكل سهوله. بس انت اقصى حد تنقله من هنا لهنا، يعني هنا لازم يبقى فيه 100 حبه سور بس، ده اقصى عدد تحطه هنا. يعني مثلا لو عدى ال 100 حبه، لو احنا جبنا حبه من هنا ونقلناها الناحيه الثانيه، هيقول لك ايه، لديك بالفعل الحد الاقصى اللي هو 100. يبقى دي اقصى حاجه. يبقى في حاجات هتلاقي ان هي يعني هم حاطين ليميت معين للحاجات اللي تبقى، يعني اكيد يعني مش هتنقل الدفاعات كلها فوق وتسيب تحت من غير دفاعات، فاهمني؟ ففي ليميت معين هم بيبقوا حاطينه وهنكتشفه مع الوقت. وبكده علشان الفيديو بس ما يبقاش طويل عليكم، تكون دي نهايه فيديو النهارده. واكيد لينا فيديو تاني نكمل فيه شرح طريقه الهجوم، مثلا ازاي نفهم كل حاجه عن الهجوم والدفاع، ازاي نجيب تصاميم او نظبط التصاميم بتاعتنا. وفي النهاية أتمنى يكون الفيديو عجبكم، وأكيد إن شاء الله يعجبكم. بس أهم حاجة ما تنساش اللايك وتكتب لي كومنت تقول لي إيه رأيك في الفيديو، وتشترك في القناة لو عجبك الفيديو. وأشوفكم الفيديو الجاي. سلام.